Coucou، اليوم جيتكم ب recette خفلف فيسع ما تحضر وبنينة surtout، اللي هي recette cannelloni بال escalope، champignons، épinards و sauce béchamel. ال recette هذه عملتها قبل بال sauce rouge، ب sauce مقرونة تونسية محرحرة وحمرة، من المرة هذه اخترت باش نعملها بيشاميل وجيتني بالحق روعة، بنينة بنينة. الحاصل باش نقطع البصل وباش نقطع ال champignons و les épinards و les escalopes، باش نقطعهم كلهم جويدين بالقدا خاطر باش نعمر بهم les cannellonis. Les épinards هذيا لقيتو في ال marché، ديما نخير نشري حزمة épinards سلق خير من نختارهم، معناها ناخذو بالورقة بالورقة. يعجبني حاصل ويعجبني بال botte هكا تبدا فرد حزمة خير من معناها كي نشريه بالكيلو فرد كل ورقة وحدها. كي لقيتو الحقيقة عجبني فرشك هكا ومش ذابل. مانيش باش نعملو الكل راهو les épinards، juste غسلته وقطعته باش نكنجل منه الباقي، باش ناخذ منه juste شويه. الشامبينيون عنده مده في الفريجيدير نسيتو، الله غالب الواحد يطيب يطيب وساعات يبدا عنده القضية في الفريجيدير وينساها. نحيت منه هكا فما شوية الكحل، نظفته وغسلته مليح وقطعته شويات. هو صحيح الشامبينيون كي نطيبوه يذبال هكا وينشف شويه، اما ديما نقطعوه جويد surtout كي باش نعمرو بيه، معناها كان جي في كيش ولا في لازاني نقولوا نجمو نخليوه كبير. على فكرة ال farce اللي باش نعملها معاكم هذية راهو نجمو نزيدوها العظم و crème liquide ونعملو بها كيش ولا نعملو بها لازاني ولا تخليوها كيما باش نطيبها هكا معاكم و vous l'accompagnez معناها بمقارونة ولا روز ابيض، معناها ال passe-partout vraiment تنجمو تاكلوه حتى هكاك بنينه بنينه. لهنا جبت les escalopes de poulet وباش نقطعو جويد جويد بالقدا كيف ما قلت لكم، مادام باش نعملو بها ال cannelloni نقطعو اجود ما نقدرو. وكنت النجم راني نفرمو les escalopes، اما اني ديما نحب هكا، حبيت des petits morceaux، معناها ما حبيتش مفروم من الاسكالوب. قبل ديما اللازاني نعملها وال cannelloni نعملهم بال viande hachée، نعرفش مع الوقت وليت ما عادش نطيقوا ال viande hachée، اللهم نعملو كعابر هكا des boulettes كيما في اللوبيا ولا المقرونه بالكعابر. Du coup قلت باش نحرم روحي يعني من لازاني و cannelloni، معناها يعني نموت عليها الماكلة هذيك. قلت علاش ما نبدلش بالاسكالوب اخف. الحاصل لهنا جبت كسرونه حطيت فيها شوية زيت زيتونه والبصل، شكشكتهم هكا شوية في الزيت وزدت عليهم الاسكالوب. باش نزيد عليهم شوية ملح، ما فوحته بحد شيء اخر كان الملح، وباش نقلي الاسكالوب هذيك بالقدا باش نخليه لين ينشح من الماء ويتحمر شوية. شوفوا لهنا الاسكالوب شاح من الماء نتاعو، راني ما مرقتلوش بالكل، معناها خليته طاب في الماء اللي قرو، ما زدتو حتى شيء. هنا نشح وتحمر لي شوية الاسكالوب، زدت عليه الشامبينيون كيف كيف، مانيش باش نزيد عليه الماء. الشامبينيون باش يذبل وحده. شوفوا déjà لهنا بدا يذبل، باش نزيد عليه les épinards. Du coup لهنا ذبل والريحه بدات تفوح، باش نزيد عليه شوية من les épinards اللي قطعتهم، مش الكل bien sûr، الباقي باش نكنجلو ونخليه كل ما نستحق نجبد منه. هنا نحطو في des sachets de congélation، يعني غسلته معناها وقطعته باش نخليه يشيح يستقطر من الماء بالقدا، ومن بعد نكنجلو نحطوه في des sacs de congélation ويقعد لي كل ما نستحق نمد منه شوية. حاصيلو لهنا كما قلت لكم حطيت les épinards وباش نخليه كيف كيف يشيح، ما زدت حتى قطرة ماء. Voilà لهنا الصوص نتاعي les épinards معناها وال champignons les escalopes حضروا. مانيش باش نزيد crème liquide، راني نعملها هكا اني عبارة على sauce béchamel بال crème fraîche. زدت مغرفه فرينه على ال mélange نتاعي وباش نزيد عليه نص حكه crème fraîche. اني نستعمل crème fraîche 15% Bridélice كل حكه هذيك. نحط شطرها، يعني يمكن مغرفه ونص كبار جاوني، وباش نخلطهم مليح مع بعضهم ونزيد عليهم شوية ماء عيني ميزاني. الخليط باش يجيني. لازم يكون خاثر شوية كما قلت لكم باش نعملوا به ال cannelloni، du coup ما لازموش يجي جاري. باش نزيد فوقها الحليب، déjà هي خاثره معناها. باش نزيد عليها شوية حليب ونخليها دوب ما تطيب، même pas 2 minutes، راه même pas 2 minutes. نخلطها هكا تتماسك في بعضها. نجمو تزيدوا لها fromage râpé وزيتون اللي تحبوا، ما فماش حاجة ما تجيش في الكوجينه، راهو اللي يشهي حاجة يعملها ويزيدها، ما فماش حاجة ما تجيش في الكوجينه الا معناها مهم حاجة تتناسق مع بعضها. هذه كنزيدوها زيتون تقصوه جويد و fromage râpé زاده تجي طياره. وعلى فكرة ال farce هذية نعملها زاده لل tartelettes، لل quiche، معناها elle passe partout. حاصل اني باش نعمل sauce béchamel في Thermomix، recette basique راهي حليب وزبده وفرينه و noix de muscade وملح. ما نطيبش برشا بالفلفل الاكحل، c'est très rare وين نحط الفلفل الاكحل كان لاحظتو. Du coup معناها طيبوها على الكسرونه عادية، sauce béchamel عاديه. باش نستحقوا اني عملتها جاتني 600 millilitres en tout على نص ايتر حليب معناها. Voilà باش نطيبها كيما قلت لكم في ال recette intégrée في Thermomix، يعني déjà mais نفس les recettes الاخرين اللي نطيبو فيهم على الكسرونه، معناها ماهيش recette spéciale. نرابي عليها البيشاميل شوية noix de muscade، كان عندكم بودر، اني عندي كعب، du coup رابيت عليها شوية ونحطها طيب في Thermomix. اللي عنده Thermomix راهي recette intégrée في ال Cookidoo، sinon recette عادية راهو زبدة وفرينه وحليب وملح وشوية noix de muscade. لهنا شديت ال cannelloni نتاعي باش نعمرها. قبل راني عمرتها بال poche à douille، pourtant نستعمل برشا ال poche à douille في ال pâtisserie ومعناها je manipule super bien ال poche à douille، mais في ال cannelloni خاطر اني مانيش فرمتو الاسكالوب، عملتهم petits cubes، c'est galère. Du coup نعمل فيه بالمغرفه خير لي نوسع بالي هاكا. و déjà اني عامله بلاتو صغير خاطر الاولاد ما ياكلوليش tout ce qui est blanc، يحبوا كان بالصوص الحمراء. الواحد علمهم وحل الصغار معناها ما سنستهمش بالماكلة البيضاء. الحاصل ونكمل نعمر كعبة ال cannelloni كما تشوفوا بالمغرفة، نوسع بالي. نتوما كان باش تفرموا الاسكالوب تعمروها بال poche à douille ولا بالمغرفة كما تحبوا، اللي يساعدكم والاسهل ليكم. sauce béchamel متاعي حضرت، نمشي نجيبها ونرجعوا. هيا sauce béchamel حضرت، باش نصبها فوق كعبات cannelloni ونرش عليهم شوية fromage râpé وندخلها لل four une trentaine de minutes لين تطيب كعبه ال cannelloni quoi. اني البلاتو نتاعي غطيته بال papier aluminium، معناها كي دخلته لل four باش ما تكحليش برشا. في الاخر نحيت ال papier aluminium وخليته 5 minutes باش تتحمر شوية من الفوق. ال four حطيته 200 degrés، chaleur tournante من الفوق ومن اللوطه. Bien sûr ما كعبة cannelloni اخترت باش نعمل شوية سلطة شتويه. السلطة هذه تفكرني برشا في دار بابا الله يرحمه، بابا يموت عليها السلطة هذه. نعمل فيها التفاح في دارنا، نعملوا فيها التفاح والصغار يموتوا عليها خاطر فيها شوية goût sucré يحبوا، فماش صغير ما يحبش التفاح je pense. و du coup التفاح ça apporte un goût sucré، du coup يحبوها الصغار. En tout cas اني ولادي يموتوا عليها هكا. نقطع السلطة متاعي، تفاح، عملت طماطم و carotte وبصل وفقوس. ربي juste une petite parenthèse هكا، يجوني برشا قبل des commentaires و des messages، ما فماش حاجة ما تجيش في الكوجينه راهو. مثلا un exemple يقول لك ما يجيش كسكسي بالحوت فيه حمص. والله كل واحد وعاداته، معناها كل واحد وفي دارهم كيفاش يطيبوا، كل واحد وشنو ياكل، معناها ما تنجمش تقول لعبد ليه الحاجة هذيك ما تجيش في ال plat هذاك، لا كل واحد وكيفاش يطيبوه في دارهم، كل واحد وشنو عينه باش ياكل، معناها ما فماش في السلطة كيف كيف. اني قبل كنت في مخي في السلطة ما نجمش نحط فيها noix de Grenoble ولا عسل ولا les grains هذوك بصفة عامة كل، mais كي جربتها جاتني بنينه وعجبتني. معناها ما فماش حاجة ما تجيش، tant que انت تعجبك في صحنك وتاكلها وتعجبك في فمك في الذوق، on s'en fout. معناها peu importe l'avis des autres، كل واحد ياكل، كل واحد حر في ماكلته، كل واحد حر شنو يحط في صحنه، واللي شاهي شهوة يعملها في عشاه. وبالحق من غير غش، ومانيش معناها les messages ولا حاجة، مانيش متغشة خاطر مقتنعة في مخي اللي كل واحد حر في ماكلته شنو يحط في صحنه وكهو. حاصيلو باش نفوح السلطة ملح و citron، وجاني زيت زيتونة من تونس متاع السوة متاعنا، الله يرحمه بابا، الله يرحمه وينعمه. حاصيلو جاني زيت نضوح نقولوا له احنا، ما نعرفش ندخلوا له، قولوا لي في جهاتكم شنو تقولوا له. الزيت كي يبدا مازال جديد فيه كل مرارة هذيك، يتاكل ني، معناها بنين بنين، ولا فطور صباح مع خبز وزيت الصباح بنا ما شاء الله. حاصيلو الكانيلوني متاعي حضرت، حمرتها شوية هكا كما تشوفوا في التصويره، باش ناخذ ال plat متاعي ونعمل ال présentation معاكم. بديت نحط في ال présentation، وتعرف نهز هكا شوية بالفرشيطه وناكل، وحتى كل ال farce اللي قعدت لي الاسكالوب هذاك وال champignons قعدت ناكل فيه هكاكا بالمغرفه، راهو بنين بنين ما شاء الله. بالحق الشامبينيون قبل ما كنتش ناكلو شامبينيون، يمكن هذاك علاش اني وليت يعجبني. ما كنتش ناكل شامبينيون جمله، و pourtant ما فيش ال goût قوي ولا لا، عجبني، du coup وليت ندخلو في حاجات هكا وليت ندخلو. حاصيلو هذا ال plat متاعي حضر، عملت معاه شوية سلطة كما تشوفوا. الكانيلوني بنينه، كليتها تشوي اما بنينه بنينه محلاها. حاصيلو هذه ال recette متاعي اليوم، خفيفة خفلف كما قلت لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم، وما تنسوش باش تشجعوني like، commentaire و partage، و à bientôt في recette جديدة.